على يد هذا المحتل. نقف شيبا وشبانا، نساء ورجالا، أطفالا، موحدين، نضع كل المنافسات جانبا، نخلص كل المتفاوتين والمخبرين، نتوحد في الميدان، نقطع كل لسان يشق الصف ولا يقول كلمة خير وثواب. تحت راية واحدة، راية فلسطين، فلنرى ما يسطره رجال العز في جنين. ليست القوة بالسلاح ولا الإمكانيات ولا الإمدادات، بل القوة بوحدة الموقف وصلابة النسيج ووحدة الوعي والكلمة الطيبة التي ندفع بها فيما بيننا كي نكون أمة واحدة.